لا تحاول تحسب للحياة حساب، على الله العظيم الحسبة خليها، وبالخاشوقة بالك تجمع بدنياك، آخر شي ترى بشفتير تطيها. المهم لقمة خبزتك من حلال تكون، البطل لا بالأكل بالعفة أغنيها، لقمة المو حلال ما تلج ما يفيد، لو تشرب نهر رايح تغص بيها، تغلط على الدنيا تريدها تعليك، هي الدنيا شعليها، دنيا شلون راي منها بس تنطيك، ما تنطيك إذا ما أنت تنطيها. أنا الحمد لله زين بأحسن حال، حياة تاني مشاكل أبد ما بيها، بس شوية ضيم وفوق حفلة جروح، على شوية هموم وعادة مشيها، أذلوا فوق المخلوط سموسل، أذلوا بس بعد ما عندي شي بيها. ها لا أنسى ظلت حرقة عندي هنا، هاي نقطة آسف كنت ناسيها. أنا الدنيا جتني هموم منها هواي، أنا الدنيا جتني جروح منها هواي، لا أصل طبيب ولا أداويها، مو بس طوب يطب جروحي 100 طوب، شنو انت شعبالك عود أداويها، عند جروحي يمشن على الملح حفاي، حتى مبينات فطور رجليها، أنا وعينش كثر يا ما قعدنا هواي، مقابيل المراه يقعد وحاكيها، لا تصرفين دمعك للزمن ضميه، أنباري يصير الدمعة وفريها، أكض عين ملذنها بحيث تدري شلون، مثل طفل الصغير أنا وصيها، أقول لها دموعك ذهب لا تبكين، بالك عدنك الدموع تدريها، ما تخيط الجرح ماتت أبرته، ما تخيطش عجب مرعفته جرحي، ما تخيط جيت زحوف رد تشوف بينزوف حتى تروف، ليش تعوف الجرح متعمد انت ما تخيط، انهجم بيتك على هالقابلية. سلام السامعين.